ضيع تبان ضيع نهار كامل. والله cute cute، والله غير cute. حبيت، والله غير حبيت. كل دقيقة شي دات تيك توك. دقيقة هكذا. دقيقة شي تيك توك يا bien. وش هي عجبك في تيك توك؟ مانيش عارفه، نقعد نطلع حتى الوقت يروح. ما كيش تشوفي باللي يجي نهار وين تندمي على هذا الوقت اللي هو يضيع؟ حيجي نهار. I mean she's alright. نندم صح. déjà ني بديت لقيت حياتي كاع راحت في الجياحه. والله غير بدات تندم يا تيك توك. ادمان. ادمان، لا غير ادمان. تقدريش بالك ينحيو لك التليفون نهار كامل ما تشوفيش تيك توك؟ impossible، ما نقدرش. هادي لازم تدخل تكبس الكارولين. يا ما تقدرش والله، ما تقدر، ما تنجمش والله ما تنجم. بكل صراحة وين راهو يضيع؟ اوه double wave هادي شوية. اوه واش عليك يا ميمو؟ اني الاخر. راني شو الاولى قلت double wave، deuxième قلت double wave. ما اجي نشوف بعيني يا اخو، راني نشوف بعينه، فاهم؟ راني نشوف بعينه يا اخو، اسمحوا لي. اغلب وقت تليفون. في تليفون يا اخو، في تليفون، d'accord، في تليفون وطلع في téléphérique، d'accord. la réponse باينة كاع، التليفون باينة يضيع لنا بزاف وقتنا. ولينا عايشين شغل في عالم افتراضي. طلع عالم وكنقول لك افتراضي. شحال من ساعة تضيع لك في النهار في التليفون؟ تبان انتيك يا اخو، والله غير تبان antique frère، تبان انتيك ولا راني جيعان، وقيلا راني جيعان بزاف يا اخو. لا لا لحقت لواحد الدرجة ما الحالة ما يستعجب، والله الحالة ما يستعجب يا اخو، على بالك الحالة ما يستعجب به، والله الحالة ما يستعجب يا اخو. انا هذه ما اعرف نشوفها نقول ال يا اخو، ال تجري، فاهم؟ ال تجري الوعرة، اشتاقوا double wave خاوتي، فاهم؟ ما خممتش double wave خاوتي، فاهم؟ معناتها راني في حالة صعبة، معناتها راني في حالة صعبة. راني مسبلش يا اخو، d'accord. ايه من بعد البرد هذاك هو ديسمبر، الله ديسمبر يا اخو، لازم هاد الايامات نهبل يا اخو، لازم نتغير على وقت، لازم هاد الايامات نهبل يا اخو. عقب التليفون لازم هاد الايامات نضرب فيها واسمو هبلة صغيرة يا اخو، مهبول مهبول. شحال من ساعة تضيع لك في النهار في التليفون؟ La vérité واحد 6 هكذاك normal، surtout في الليل. surtout في الليل يوب في. لو كان يخليوك بلا تليفون ما تقدر؟ ما نقدرش، impossible. شنو هو بالك التطبيق اللي تبعية بزاف؟ تستعمليه بزاف؟ واحد كاين بزاف، تيك توك، سناب، انستغرام، تيك توك. بس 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 سناب تاعك بليز. بزاف. يضيع بزاف وقتك. بزاف. شنو هي الحاجة اللي حاليا ال عباك راني في هاد الحالة وقلت ال معناتها ال الوعره هذه يا اخو، هذه ال تجري يا اخو. عبالك في هاد الحالة وقلت ال روح اجري على روحك في هاد الحالة وقلت ال. راكي تحسي باللي راهو يضيع وقتك فيه؟ Honnêtement, le téléphone. Ouais, le téléphone, logique. Ouais, bah, tout et n'importe quoi. Ouais, tout et n'importe quoi. Scroller, تدخل من Je sais pas, peu importe, genre, tu scrolles sur TikTok, puis tu scrolles encore sur Snap, puis après, je sais pas, tu pars sur TikTok, mais après, c'est pas. Mais je pense que c'est pas bien, frérot, والله. Que je commets. Sur ton cœur, je fais trop de boulettes. Je fais ta. Screen time. Screen time. اي والله app activity، نشوفوا زعما week في السمانه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، ما بان، الحمد لله. ايوا. Très bien. انتيك انستا، سناب، تيك توك، سبوتيفاي، واتساب، تليفون، فوتو، كروم هذه وقيل دخلت 31 minutes، نص ساعة تاع كروم يا اخو، نص ساعة تاع جوجل كروم. وقيلا كنت كان عندي بحث. كان عندي بحث يا اخو، كنت نشوف في سبونج بوب، دخلت نشوف سبونج بوب. ايا d'accord يا سناب deuxième. ايه علاش يا اخو سناب؟ نتوما وشنو ماشي deuxième يا اخو؟ انا عندي سناب deuxième frère، انستا من بعد سناب باش تفهم. سبلوش انا والله غير سبلوش يا اخو، طرطاك تاع سناب يا اخو باش تفهم. يا d'accord يا اخو، d'accord. اللي ما عندوش سناب تاعي هاوليك سناب كود يا اخو، سناب كود سبورت شو كش يديروا هكذا. اصبر شو دقيقة دقيقة نسيفي الحالة، دقيقة ندير do not disturb. هاوليك سناب كودي يتنا officiel بارا off يا اخو، هاوليك سناب كود تاعي. ما يهمش ما يهمش يا اخو، ما يهمش ما يهمش ما يهمش. هاي صح، سمحوا لي. دي من وقت في سناب؟ سناب environ 5 heures. اللي فيها محتوى كنت دير event في ديسكورد، كل واحد يدير يبعث يشوفه. كنت نديرها ياسر، قديمة شويه، درناها déjà. نحب نعاودو نديروها وزعما يجوز الوقت نعاودو نديروها. لا صح ياسر صح، اخرج قود من ال live، راح تيرين فاس، راح ترقد. Oui. شحال تقضي من وقت في سناب؟ Snap environ 5 heures la journée. Bon, 5 heures. Ouais, 5 heures la journée. ماشي بزاف؟ Si, je pense que c'est trop. على ما سيتيش بالك تنقصي منه وتربحي هذاك الوقت؟ Bah justement, كي نسي نقص j'arrive pas parce que Parce que ouais, le rythme moi Exactement, le système. exactement, Même كي ouais. نكون نقرا ما نقدرش نحط le téléphone. وين راه يضيع اغلب وقتك؟ Le travail. Non, téléphone. Oh. Ouais, téléphone. واش مدي مثلا واش؟ لا راني دقيقة دقيقة، شعلت لي واحد اللومبا يا اخو، شعلت لي واحد اللومبا، شعلت لي واحد اللومبا يا اخو، شعلت لي واحد اللومبا. صبرت شو شعلت لي هادي يا اخو. اول ليلة اللي تشوفيها في التليفون؟ Je sais pas, les réseaux sociaux. ال يا اخو. Insta, Snap, TikTok, des trucs comme ça. شنو هو بالك l'application اللي تضيع فيها وقتك بزاف؟ Je dirais TikTok. Parce que tu scrolles, tu scrolles, tu scrolles, tu scrolles, ensuite tu perds ton temps. شحال من الوقت يضيع؟ شحال من ساعه؟ ما درت والو يا والو، ما درت والو ياسر يا والو يا وفي، ما درت والو يا فيها. D'accord. عندي détecteur، عندي détecteur يا اخو، يشعل ما يشعلش شايف. السلام عليكم يا اخو. بكل صراحه وين راهو يضيع؟ يخو سبلوشه يا سبلوشه يو سبلوشه يا اخو سبلوشه. لا فيديو معمر بالكوليسترول يا اخي. خلاص احشم يا اخي، احشم يا اخي، حمار يا اخي، شكون قالها؟ اخي حمار يا اخي، احشم يا اخي. يضيع اغلب وقتك؟ في تيك توك. في تيك توك فاهم. كان يقولوا شو خاوتي شو كي واحد تقول لك تيك توك c'est bien فاهم. En fait, la plupart de mon temps, je le passe sur TikTok. Ouais, c'était bien. بصح تقول لك تيك توك واعرة. تيك توك واعرة يا أخو، واعرة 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 واعرة. تيك توك فاهم. صراحه وين تيك توك yes. راهو يضيع واعرة، اغلب واعرة. وقتك؟ في تيك توك. خاوتي بصح علاش هو يدير غير البنات يا أخو؟ انا هاد ال journaliste عباك jamais شفتو يحكي مع الدراري يا اخو، على بالك. ما انا نقول لكم حاجه خاوتي، شفتوا الميكروفون هذا؟ هاد الميكروفون هذا، هاد الميكروفون وشنو؟ كيفن دي بروينا يدير به les assists، الميكروفون هذا والكاميرا كدا ياسيستي له باش ما فاهم شغل ينيلها. D'accord, OK. بكل صراحه، وين راهو يضيع اغلب وقتك؟ في تيك توك. تيك توك. شحال من ساعه؟ 5 سوايع، 6 سوايع. تيا سوايع سوايع تحكي، هادي عندها كود تاع زنقه، تحب تكره كود زنقه من الاخر. سوايع سوايع، فاهم شو؟ 5 سوايع، فاهم؟ عندها كود، تعرف الكود هادي يا اخو ريك. شحال من ساعه؟ 5 سوايع، 6 سوايع. 8. واش ديري في تيك توك؟ نريح، نطلع. لا طلع. نشوف يا les vidéos. وين راهو يضيع، يعني وين راهو يروح لك الوقت؟ اه يا خالتو، اه يا خالتو، هذه تبان خالتو تشوف بزاف تلفزيون يا أخي، تشوف بزاف تلفزيون، تشوف واسمها روتانا سينما، والله هذوك الافلام المصرية وكذا منها مليح، تبان قتالة افلام مصرية يا أخي، sûrement. اللي راكي تندمي عليه؟ في les réseaux sociaux, bien sûr. اوه. Par exemple Instagram, TikTok, Facebook. شنو هو هذه تاني سبلوشه خاوتي، سبلوشه. التطبيق اللي تضيعي فيه بزاف وقت؟ Instagram. شحال من ساعه؟ انا نضيع، وش قودك وش قودك؟ 4 heures, 5 heures, 6 heures. 6 سوايع؟ ايه، Insta. تبقاي. السوايع عليك، زعما هو مشوكي زعما يا اخو، زعما هو ما يجوش 5 سوايع في سفاري، زعما هو ما يريحش 3 سوايع في سفاري normal يا اخو. 5 سوايع في انستغرام يا في ما تسمريكاش يا قولي والله برك، يا كي تكتبي بعد يا قولي والله، كتقولي الحقيقة يا قولي والله الحقيقة يا زعما مشوكي يا اخوك، فاهم؟ زعما هو طيارة ترفدو، طيارة تحطو، business. My man doesn't have time at all يا اخوك، فاهم؟ زعما منا yeah, you know, bruv, I got some fucking business. He's calling me man from the US. What's up, Trump? Yeah, I mean, we gotta do some business way. Yeah. فاهم؟ زعما مقود، زعما هو ماشي سبلوش، زعما هو ماشي سبلوش، اه يا d'accord. 5 heures, 6 heures. 6 سوايع؟ ايه، Insta. تبقاي ديري في انستغرام؟ نحوس. تعوس. نشوف les influenceurs, les influenceuses. شكون هي؟ Bon، السلام عليكم، اليوم خرج عندي خرجة مع راجلي، انا رايحين للبحر. هو راجلي سبلوش شوية بصح معليش، انا ديت معانا شوية برقوق، 2 كيلو برقوق و شوية dessert باش نفاجئ على خاطرنا، كي تعرفي. تموت على هاد الفيديو يا اخو، تموت على هاد الفيديو شريكك، فاهم؟ سلام coucou البنات، اليوم راني رايحة ندير الشغل تاع الدار. Bon، شريت ال liquide هذا، ديروه في الارض، ينقي الارض وحده وحده، فاهم؟ تموت على هاد الفيديو، راني sûr يا اخو، راني sûr فرا. تعوس. نشوف les influenceurs, les influenceuses. شكون هي ال influenceuse اللي تاكل لك بزاف من وقتك؟ ما نقدرش نقول. تقدرش تقولها، زعما يا زعما ما تمدناش يا اخي، سبلوشه يا اخي، تقدرش تقول يا ما تقدرش تقولنا، ما تقدرش تقولنا. يا شوف كارولين يا اخو الواعره، number 1 تاع كارولين، هذه number 1 fan تاع كارولين وريبيكا sûrement يا اخو، شايف ولا واسمو برج خليفه، راني sûr. تاكل لك بزاف من وقتك؟ ما نقدرش نقول، لا لا. بكل صراحه، وين راهو يضيع اغلب وقتك؟ ماشي جازت هذه دوكا، هذه هي اللي جازت دوك شويه. لا لا، هذه هي سبلوشه، هي سبلوشه. Honnêtement, je pense que les futilités, comme le téléphone, les sorties, les trucs اللي ما عندهمش معنى. شغل on est devenu accro لواحد الصوالح اللي vraiment ils sont inutiles. كاين بزاف اللي ما يديرش قيمة للوقت. Oui, voilà. Après انايا دوكا راني ندمانه كيما كاع. كيما انا كل يوم نندم يا اخو، اقسم بالله خوتي. بصح ما ماركيتوش باللي راحت الندمات الاخرى، راحت كاع البنه تاعها، اقسم بالله يا اخو. بكري كنت الاخر كي نكمل زعما نندم يا اخو، نقول خا واش درت يا خويا. دوكا وليت شغل خلوي direct يا زعما تفري، زعما الاخر كذا منا الاخر، انا كملنا يا اخو. Bon، واش راح ندير؟ ها يوم بعد راك شايف انت هيك شغل normal يا اخو، شايف؟ راحت البنه، راحت البركه، راحت البركة يا اخو، راحت البركه. يا الوقت اللي لحقنا له. وقت تاع الباك، كي جوزت ال bac j'ai raté plein d'occasions اللي دوكا راني ندمان عليهم دوكا. صح، كانت رايحه، كانوا باش معيطوا لها la NASA وكانت تسكرولي ما سمعتهمش، راحوا لها بزاف les occasions، كانت قادرة كانت راح تخترع دواء جديد. فاهم. Comprends الهضره تاع les parents كيقول لك C'est vrai, واه قراي عاد صوالح كاع يفوتوا تقدر ديرهم plus tard et tout. هذاك الوقت non, ما كنت دايرت لهم قيمه, je voulais juste m'amuser, sortir, le téléphone et tout. C'est alors que vrai, هاد hein. الصوالح ما يدوموش. شنو هي الحاجه اللي تاكل لك وقتك؟ ليك ها ليك هذا هاي خلاص الفيديو زعما شغل دارنا راجل باش ما توسوسولوش فاهم يا مأنب يا مأنب. بزاف. تليفون يا اخو، تليفون. شغل باينه خاوتي الناس كاع وين راهي باينه باللي الناس كاع يجوز وقتها في شغل ال question شويه شغل stupide خاوتي. لا لا وين ورانا نجوزو باينه يا اخو باينه. اي انا انا by the way ما يهمكمش شفت احنا نهضر زعما ما قودكمش انا عبك وين نجوزو ما قودكمش d'accord تحبوا نقول ما نهضرش d'accord ماشي انا ما يهمش d'accord OK قل لا لا يتنا OK يا d'accord. ولا تليفون. شحال ياكل لك من ساعه التليفون؟ ياكل نساعة. ياكل يا اخو ناكل ناكل ناكل. لا قال له شوف ال paquet ياكل يا اخو هذا خضر شوف ال paquet كلا. نهار complet يا دوكا الا تتزوج وتشري تليفون حطبه وتريح ما تستعملوش كاع. يا حبيبو عباك اصبر دقيقة دقيقة. يا دوكا الا تتزوج وتشري تليفون حطبه وتريح. ماشي هو اللي قال لي تتزوج parce que الزواج ماشي كاع في بلاصتو هنايا. واش دخل تليفون مع الزواج وتريح؟ واش دخل الزواج في الوسط؟ راهو مش القمو البرد هذا راهو طايب حدو راهو طايب الوعره فاهم. ماشي هو اللي قال الزواج. شغل كان يهضر هو دوك كان يهضر انا صح يا اخو هو تليفون اللي تتزوج وتشري بالك في هاد الدنيا تليفون صح الله ياكل بزاف الوقت فاهم. ماشي هو اللي هضر ماشي هو اللي قال تزوج يا ماشي شتو باللي تبع تبع تبع. تستعملوا نهار complet يا. راهو يستعمل تليفون نهار complet OK logique. هيا تشو ناناليزيو العفسه هادي هاد la partie d'accord. شحال ياكل لك من ساعه التليفون؟ ياكل نستعملوا نهار complet يا. d'accord. دوكا الا تتزوج وتشري تليفون حطبه وتريح. شفت باللي الناس راهي دقيقه قهوه. شفت باللي الناس راهي تفري مشكل بمشكل ومن بعد تلقى روحك عندك زوج مشاكل وباش تفتح الزوج مشاكل هادوك راح تعاود دير مشكل جديد. شفت باللي قال له هو دوك هذيك السيد راهو يضيع وقته في تليفون. واش دخل الزواج في الوسط؟ علاش تتزوج باش تحبس عفسه يا الزواج مشكل. Oui اذا ما كنتش واجد له et cetera مشكل يا اخو c'est sûr que مشكل يا اخو فاهم والله العظيم. Oui لا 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 والله غير لا لا يا اخو لا لا حاضر نجيب الناظر. ناكل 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 فاهم فرا شغل كيما اللي يحب والله كيما اللي يحبس دخان بالشمه exactement ça زعما يحبس دخان بالشمه يا اخو شايف. خاوتي عندي واحد صاحبي خاوتي قدي في l'âge يا اخو فاهم قدي في l'âge. تلاقيت به مؤخرا يا اخو تلاقيت به مؤخرا قال لي راه نتلاقاو كدا منا يا اخو نقصروا كدا منا. قلت له ريقل الله يربح يا اخو ماشي مشكل حبيبو انتيك ريقل. جا يا اخو شتو داير في صبعو هذا واسمو l'alliance فاهم داير خاتم. قلت له هذا خاتم خليه justement يا اخو خطبت ان شاء الله راح نتزوج. Par rapport après ما على باليش خاوتي ربي يهنيهم ان شاء الله mais par rapport la situation اللي راهو فيها وكذا ومنا ومن كنت راني رايح نقول له يا خطي بصح ما قتلوش. قلت له خلوي يا خو الله يبارك. شاء الله فيها خير يا اخو، وكمل انا معاك. تعرف تقدم، نحن معك، تقدم، انت تستطيع، انت تستطيع. فاهم؟ parce que كان نقول له يا اخو خطيك ولا يا اخو كسير منا، يطيح لي ويقول لي يا اخو نتوما هكذا ما تحبوش الواحد، ما خليته في نيتو يا اخو، شايف؟ خليته في نيتو يا، خليته في نيتو. هاك تحب نقول له يا اخو خطيك طلع فراما frère مازال خمم بيا كدا منا ملها. 22 يا اخو، 22، والله ما على بالي يا اخو، ان شاء الله فيها خير على كل حال. كنقول له يا اخو، نقول له خطيك، يقول لك بالك يا اخو شرق مولا حسد ولا شحال. هيتنا هيتنا. ما تستعملوش كاع التليفون هذا. يعني التليفون فاش تستعملو بزاف، شنو هو التطبيق اللي ياكل لك وقتك؟ تيك توك يا، تيك توك، انستا، هذا ما كان. بكل صراحة اغلب وقتك. elle est mignonne هذه ما شاء الله يا اخو، cute cutie يا اخو، cutie، حبيت والله حبيت يا اخو. وين راهو يضيع؟ يضيع في التليفون. في التليفون دائما، في التليفون لا قرايه. نعم. مثلا في التليفون وشنو هي الحاجة اللي تاكل لك وقتك بزاف في التليفون؟ يوتيوب، الافلام، les séries. الافلام، تشوف les films في يوتيوب يا اخو. وقيلا عباك واش حسبت لها هادو، والله خاوتي عباك واش حسبت لها، حسبت لها وقيلا كي تكتب اسم، كي تكتب زعما فيلم في يوتيوب يخرج لك يا اخو، فاهم؟ زعما كاين واحد الفيلم نعرفو يا اخو، اصبر شو عم بالها كي تخرج لك زعما، كي تخرج لك زعما فيديو زعما trailer يا خي، تلاقي هذاك هو الفيلم يا اخي. حسب الفيلم فيهم 3 دقائق، فاهم؟ راح نشوف فيلم يا اخي، اصبر. Because of its romance impulsive nature. This Polyblanca Lipinska's 365. في عندي تاع بيسكوت يا اخي. And this guy is from he just want to do this movie, he's so good brother. And act by the mafia boss Massimo and act the vacation in Sicily where she was kidnapped. هذا أفضل فيلم اللي شفتوه في حياتي هنايا يا أخو، أفضل فيلم شفتوه يا أخو، فيلم فيه شغل تحس باللي فيه معنى، تحس باللي فيه معنى، تحس باللي كي يشوفوا زعما الفيلم، كي تشوف الفيلم تتعلم كيفاش تسير في الحياة هذه يا أخو، فاهم قصدها هذا الفيلم. What the fuck، زي ألوان يا أخو. مدينة عالمية ناشطة وصاخبة. By the mafia. بعدنا نعاودو نوليو الفيلم هذا باش نشوفوا من بعد عليك، فكروني برك يا اخو. les séries. ايه شحال من série واش من مسلسلات تركيه يا اخو، من الاخر تموت على المسلسلات التركية، تبان تموت على المسلسلات التركية يا اخو. لك شو بك؟ شنو؟ نعم يا بيك، فاهم؟ بيك يا اخو، تموت على البيك هذه، تموت على البيك يا اخو، عمار بيك كذا منا بيك، فاهم؟ خالد بيك، شايف؟ وقت تاخذه 5 سوايع في النهار، 4 سوايع هكاك. وين راهو يضيع اغلب وقتك؟ هذا يضيع وقته في الاستماع الى اغاني ديدين كلاش. خدمة وقرايه. ما كاش. نعم يا اخي ما يستعملش تليفون يا اخي. خدمة للدار عندي 6 و3 قرايه. صباح العشية. اليامات الاخرين من الصباح لليل خدمة. ما كان عندك ياكل ياكل ياكل.